خش. اقعدي لي انت. بالراحة يا شريف، بالراحة. طيب انت ايه يا زبالة؟ طيب بالراحة. تعملي كده معايا ليه؟ مين اللي زيك عليا؟ انت يا شريف طبعا. انت اسمع بس، اهدى اهدى، وانا هتكلم معاك. وحياة الغالي عندك يا سامة، وحياة الغالي عندك، تنسى كل حاجة وسيبني امشي. حياة امك، وانت سارق مني علبة سجاير يا بت؟ ردي عليا يا بت. دخلتي عليا ولا لفيتي عليا ليه؟ وصلتيني سكة الهلاوس ليه؟ انا عمري. ردي عليا. ما عنديش حاجة. شربيني مخدرات انا مش عارف هي ايه؟ لا والله العظيم، والله العظيم لا، والله العظيم لا، عمري ما اديتك مخدرات. انا كنت بديلك منوم. يعني ايه؟ يعني عمري ما اديتك مخدرات. وليه بقى؟ ليه؟ ردي عليا ليه؟ مش هقدر، مش هقدر، مش هقدر. ردي عليا ليه؟ مش هقدر. انا سامع. مش هقدر يا شيخ. ليه مش هتقدر؟ لان كده بقى اقرب الناس ليا. طب وحياه امك ما هتمشي من هنا غير لما تردي على سؤالي. عملت عليها فيلم المده ليه؟ رد. ليه؟ حرام عليك يا شيخ. ردي عليا. طب استنى. طيب طب اهو. ها وادي قاعد. ها ردي، عملتي ده ليه؟ وحياة امك ما تمشي ولا تقولي مين زقك عليا. مفيش حد، مفيش حد. انا ساعتها كنت حاسه ان انا، ها، كنت حاسه اني بموت بجد. انا ما مثلتش عليك والله ساعتها، انا ما كنتش فاهمه ومش عارفه حتى انا قلت لك ايه. والله العظيم انا كان الموضوع بالنسبه لي كله كانه حلم. هند انا، ها؟ هندي يا جزمة، هندي أنا، ها؟ أقسم بالله ما هتخرجي من هنا غير لما تقولي لي من أول يوم دخلتي في حياتي لحد ما وصلتيني إن أنت ميتة. مين اللي زقك عليا يا بت؟ ما حدش يا شريف، ما حدش زقاني. قوم. اوعي. يا شريف حرام عليك يا شريف، ارحمني يا ابوس ايدك. اسمك ايه؟ اسمي لورا. اسمك ايه؟ اسمي لورا، والله العظيم اسمي لورا. وبعدين هو انت مش فتشت الشنطه وما لقيتش حاجه؟ وبعدين حتى لو ما اسميش لورا يا شريف، انت هتعمل ايه بالاسم؟ كارما. كارما دي اختك. انا ماليش علاقه بيها، انا ما اعرفش حد اسمه كارما، ما اعرفش حد اسمه كارما يا شريف. مجنونه. لا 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 شريف، اقسم لك بالله انا عمري ما فكرت اذيك والله العظيم. انت بس بتهيألك حاجات غريبه عشان الكوك اللي انت بتشربه هو اللي بيصور لك الحاجات دي. بتهيألي؟ ايوه والله. ايوه كفايه بقى، كفايه. كانت تثبتها مش تثبتها. مين اللي زقك عليا؟ ما عادي. اقسم برب العزه ما خرجت من هنا غير لما تردي عليا. مين اللي زقك عليا؟ ما اعرفش، ما فيش حد. بتضحكوا على الشيخ مرادي يا ولاد الكلب؟ مين يا بنت اللي زقك عليا؟ كارما؟ ما اعرفش حد اسمه كارما، ما اعرفش. قولي كارما وانا هسيبك. كفايه، ما اعرفش حد اسمه كارما. قولي كارما وانا هسيبك. يا بنت بلاش هبل، قومي. لارا، لارا، ردي يا صافي.
مصطفى انت فين؟ الحقني، انا عملت مصيبه. انا قتلت يا انكل مصطفى في المكتب.